حلوة. Until the day I let you go. Until we say our next حلوة. صراحة. ما لا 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 استحي. شنو لا استحي؟ البنية كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل من حكاية من حكاية لوز. تقبل بيه. جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيه. بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر. روح جرب. اجاك علي ابو سفيان. مساء الخير. اوكل اقول شيء. فدوى الله شلون خلقه؟ كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح للبطل براسك احطه. ها الله صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو كورك لو اثير؟ لا بطل راد تحطه. وين تحطه؟ براسي. صرت تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو قلت لي احكي شعر. اي طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة، تنطيها ورود تروح خلاص هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد، باع الك الك يا ورد جور يا سمين. والله. الله قد حلوة. والله. شلون؟ ايش فيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشكل وجهي. صدق تحكي؟ والله كذاب بعد ما مشى. لا بس اسمع. ما مشى. عرفت نوعها انا. ما بس كافي اسمعني، كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ يا هذا. تعال شغلك. ابنية ابنية ابنية. ها شو تريد؟ خليني. ها؟ حبيبي احبك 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 اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي ايش سويت؟